السلام عليكم ورحمة الله. يا أغلى ويا أحلى متتبعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ أموركم مزيان؟ كنتمنى من الله كلكم تكونوا بخير وبصحة جيدة، ويلقاكم إن شاء الله يا رب العالمين هذا الفيديو في أحسن الأحوال. نهار جديد وفيديو جديد. هذا الفيديو درتو الطلب ديال المتابعات ديالي، كنت شاركت معاهم اللوبيا بالزبيب والحامض المصير في تيك توك، وعجبتهم الطريقة وقلت نشاركها معكم كاملة، يعني كاملين تفرجوا فيها هنا وفي تيك توك. سمحوا لي البنات، صافي وصل لي السوف لحد هنايا على بركة الله. كما كتشوفوا راني رطبت بالليل، نقيت، جبت نص كيلو ديال اللوبيا ونقيتها وحيدت منها كاع داكشي اللي خصو يتحيد، عاد رطبتها في الماء بارد، خليتها الليل كامل. درت هنايا حبه ونص ديال المطيشه، درت 4 ديال الفصوص ديال الثومه، غادي نهشي كلشي مزيان هنايا في هاد ال hachoir. شفت اختي ديك المطيشه والو، واخا طحنت ما دارت ليا لا لون لا والو، جات بحال وجهي صفرا اكثر مني. زدت داك النص الاخر. الطماطيشه دابا ولات غالية بزاف، راه وصلت 10 دراهم. الله يرحمنا بالشتا، والله يدير لينا شي تاويل الخير يا رب العالمين، والله يدينا في الضو. هادشي اللي نطلبو ما بقى ما يتعجب. صافي هنايا درت داك القزبر والمعدنوس حتى هو، زدت هشيتو باش يطلق ليا الريحة. غادي ندير كلشي عندي هنايا في الكوكوت، مطيشه، الربيع، الثومه، ضفت واحد المعلقة كبيرة ديال المطيشه ديال الحك، غادي ندير القياس الملحة ديالي، غادي ندير سكين جبير، وغادي ندير البزار، وغادي ندير شوية ديال التحميره، ما كنديروش الكمون، وغادي نزيد واحد شوية ديال الخرقوم راه نسيتو دابا تشوفوني زدتو. وهنايا ضفت الزيت اللي كندير بها المسمن ديال الشحمه، بيدو ديال الزيت كندير فيه التحميره وكنخليه حتى كيطلق ليا اللون به. كندير زعلوك ولا العدس ولا هكا اللوبيا، وكنصايب به مسمن الشحمه باش كيجي داك اللون زوين. صافي هنا غادي نخلي كلشي كيتشحر على البوطه حتى كتحسوا بديك المطيشه طابت شوية، والثومه كتطلق واحد الريحة زوينة ديال هذيك التشرموله. وكنضيفوا اللوبيا اللي كتكون مرطبه من قبل ومغسوله ومنقيه، وكنخلط مزيان. يعني ديك التشرموله راها طايبه البنات، ملي كنرطبها هكا شوية كنخليها كتقلى ديك اللوبيا، كنضيف عليها واحد المزيود ديال الحار، هذا كيبقى اختياري، اللي بغاة اللي ما بغاش يقدر يتفاداه. وغادي نضيف شوية ديال الزبيب، انا درت هنايا تقريبا كاس ونص ديال العنبه، كتجي بنينه بالزبيب، كتجي فيها واحد المذاق البنات رائع، غير جربوها. انا في الاول كان عندي تخوف الزبيب مع اللوبيا، ولكن جات زوينة. هنايا ضفت واحد معلقه تقريبا ديال الخرقوم والماء، كنديروا الماء طايب، ما يكونش الماء بارد من الروبيني، الماء سخون. وملي كنديروه كتغطى لينا اللوبيا صافي باش ما تحرحرش لينا عاوتاني في الطياب وتجي مبصرة بزاف. يعني كتشوفي اللوبيا تغطات بالماء صافي كتحبسي. صافي هنا غادي نسد عليها. حنا عندنا الماء ديال الصحراء كيطيب، الماء نديرو قطنيه في ربع ساعة كطيب البنات تبارك الله ما شاء الله، راه اللوبيا دغيا طابت. صافي هنايا ملي كطيب راه كتعطي واحد الريحة زوينة. حيدت الصفار الكوكوت البنات اللي قالوا لي داك النهار اكرام ردي البال راكي كتحلي الكوكوت قبل كاع ما تنفس. الله يعطيكم الخير والله يدير بحسابكم كما كتهزوا ليا الهم. كي جاتك فاطمة قولي الحقيقة. زوينة الله يعطيك الصحة. انا داك النهار اللي درتي الدجاج تاع عند وقت نضحك عليه مسكين. عقلتي الفيديو اللي لحت ديال البارح، فاطمة ضربت التغميره كاملة. والله الا زوينة. نقول لهم انا عارف قلب غير الدجاج، كل حاجة غير الدجاج. ما كتاكلش الدجاج، كتاكل التغميره. التغميره بحال المعلقة، المعلقة كتشدها كتاكلها بالمعلقه، ياك جات بنينه. شنو غادي تقولي لهاد الناس اللي كيشاهدوا؟ نقول لهم جربوها، باينة من ريحتها الرقية. اللي كتقلي انا باينة الريحة ديالها. صافي هنايا البنات رديتها كتشرب واحد شوية، غير واحد شوية، جالسة كنتجمع مع البنات، عطيتها طاقة فاطمة اللي معايا في المحل. المهم كندوزو النهار ضاحكين هنا البنات، عرفتي تزيرت ورغم ذلك ضاحكة معاهم وشافوني، عرفتو وجهي كيقطر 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 على الصباح، كيقول لي اكرام سيري للدار ترتاحي، سيري للدار ترتاحي. وجهي ما بقاش. من ولدي جا عندي قال لي ماما مال فمك زراق، تخيلوا معايا فمي ولا الزرق. كل مرة مسكين كيجي وكيقلب ليا شنو فيك، كيقول لي ماما مالكي، كنقول له لا والو لا والو. صافي حطيت ليهم يتغداو وانا نمشي للدار، تكيت شوية. دعواتكم معايا، الله يرحم لكم الوالدين والله يخرج لكم الخير في وليداتكم. وكنتمنى منكم ما تقوليش اكرام علاش كتشاركي هادي ولا ما كديريش هادي، انا كنشارك معكم هاد اللحظات، بغيتهم يبقاو ليا ذكرى وماشي عيب وماشي حرام. الحماله ماشي ذكرها الله عز وجل في القران الكريم حرام، ولا في الحديث راها حرام. هذه سنة الحياة. الله يسمح لينا من الوالدين، واللي ما عندهاش الوليدات الله يفرحها، واللي عندها وليدات الله يعيشها ان شاء الله تتوصلهم كيما تمنات. صافي هنايا طابت اللوبيا ديالي، تشربات، حيدت هذاك المزيود ديال الحار واخا ما فيه حار، وحيدت هذاك ال morceau ديال الحامض. كتجي معلكه، كتجي ما شاء الله فيها واحد البنه. دابا مع البرد كاينين الناس المناطق اللي فيهم البرد، جربوها في هذا البرد راه كتجي ما شاء الله، اللهم بارك. نتمنى يعجبكم الفيديو، كنقول لكم الله يرحم لكم الوالدين، ما تنساونيش من التعاليق الزوينة وواحد ال like ما فيها باس. بنتي شافتني حطيت هذه وهي تجيب لي نقص، قالت لي ماما كي نقص، قلت اش غادي ندير بها؟ نقطع بها خنشه طحين، نحل بها خنشه طحين. ايوا المهم اخواتاتي جربوا ديك اللوبيا بالزبيب كتجي غزاله. انا راه جيت كي نعست شوية، كنكسر داك العيا الليل كله ما كناش، عرفتي، والناس ديال الليل راه ما كيعوضوش الناس ديال النهار. عرفتي واحد العيا ولات عنقرتي من عنقي كيضرني حيت كنبات جالسة، عييت واحد الصهده واحد الصهده. يا ربي تجعلها مغفرة الذنوب يا ربي، الله يسهل عليكم ويفتح لكم بيبان ديال الخير، والله يسهل على كل اخت الذرية الصالحة واللي عندها وليدات الله يخليهم ليها والله يفرحها بهم يا ربي يا حنين يا كريم. ايوا صافي هنايا اختي خواتاتي، الصراحة الله وصلت لي ال commande الثانية، يعني البيجامات اللي كنت بينت معكم دوك المرة، والله البنات وربي شاهد على ما اقول. والحاجة ملي كنلقاها تستاهل كيعجبني نبارطاجيها معكم وكيعجبني نشاركها معكم. ها نتوما هي راه الاخت كاينه في الرباط، ولكن ال commande راه فين ما كنتي كتوصلك والله العظيم. يلاه شديتها غير اليوم، هي باقا بال ticket ديالها. جاتني بنتي جايبه لي نقص، قالت لي ماما هاك حلي، ولكن عندها غير هادو كنحل غير هكا. كما قلت لكم شي حاجة زوينة وتستاهل كنبارطاجيها معكم. مازال كاع ما حليتهاش، يعني حليتها انا قدامكم. ها نتوما وشوف هاد النهار المنحوس خسرت لينا، هاد السيمانة هادي خسرت ليا التلفازه. دابا مرة راه غادي تسمعوها كدير واحد الصوت، كدير واحد الصوت، هي راكب ليها ال prise وشاعله. عطينا ماما ال télécommande وكنبرك، وانا هاد التلفازه كتلهي ليا البنت الصغيرة. ارا ليا فين هما الحجرات؟ راهم كتلهي ليا البنيته الصغيرة. المهم كندير لها هكا شي حاجة كتلها فيها، حيت ملي كنهزها ما كنقدرش نبقى هزها، راه بعض المرات كطيح ليا من يديا ولا كتبقى هكا تركني كتلعب معايا كتفرح. تسمع داك الصوت اللي كدير كضربني في كرشي، ما كنقدرش على دوك الضربات. انا دابا غير شي واحد يحط عليا يدو ما نستحملش، صافي السخانه كتجيني ملي كيحط شي واحد عليا يدو بحال كتحط عليا الله يستر جبل. ها نتوما يعني كنبقى باركه، البوطونه هي شاعله ولكن التلفازه تسمعوا. ما عرفتش مناش والله، ما عرفت مناش. والمشكلة ما عرفاش شي معلم، ما كرهتش شي وحده هنا في العيون تكون عارفه شي معلم اللي نديها له وما يخسرهاش ليا، راه واخداها ب 100 وصافي. كانت عندي وحده قبل من هذه في الدار اللي كنت ساكنة لهيه، كان المشكل ديالها دخل ليا ليها سراق الزيت. سمعوا داك الصوت اللي كدير، كان دخل ليا فيها سراق الزيت، ما نكذبش عليكم، دخل ليا فيها سراق الزيت، حط رجيله هنا ورجيله هنايا، هي تحرق ليها واحد البياسه. فاش ديتها له هذيك البياسه راه غتصايب بسهولة، ولكن هو كمل عليها فرتكها، دار ليا واحد الحلة واحد الفقصة واحد التبهديله ورزاني في هذيك التلفازه. ما كرهتش شي وحده الناس ديال العيون الا كانوا كيعرفوا شي واحد اللي كيصاوبهم ينعتوا ليا ولا يعطيو لي النعت ديالهم، الله يرحم لكم الوالدين. دابا هي فين حنا كنلقاو بلا تلفازه هنايا، خليت البوان ورا اختي في الابيض. الله يبيد سعدكم، الله يبيد ايامكم. عرفتي عندها السلعة في الفن ديال الفنون، وكاينين البنات اللي دخلوا عندي حتى الانستغرام وقالوا لي اكرام عطينا رقمها، واخا انا حطيت لكم الرقم. الفن ديال الفنون السلعة ديالها، والله زعما كنفرح ملي كنلقى شي اخت. ها نتوما فران فران سمعوا باش عرفوا راه صافي العيا وصل. peignoir، شوفوا الحزام ديالو تبارك الله ما شاء الله كيفاش داير. شوفوا ها نتوما فيه الريش، ماشي الريش بحال ما عرفت هشيش. قبلوا عليا المتابعات ديالي. ها نتوما ويلي انا مشى بالي مع الفران، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويلي استغفر الله العظيم. ها نتوما خواتاتي انا غادي نقيسو معكم نشوف بعدا شحال عند فيه. ها نتوما راه انا كنلبس ال double XL البنات. ها نتوما ها نتوما ها نتوما شفتوها ها هي. حيت انا البنات ملي كنولد كتجيني واحد الرجفة، هاد الصهده اللي كتنزل ليا دابا من صحتي وكتخرج ليا من صحتي كيرجع العكس. ملي كنولد كتجيني الرجفة، عرفتي الرجفة ما نقول لكمش، راه ملي كنولد راه بعض المرات الركب ديالي كيتخبطوا واحد الخبطه ما نقول لكمش، كتجيني الرعده النيت. خديت هذا غنقيسو، شوفوا معايا كيفاش وسخيخ وخفيف. انا ما كيعجبونيش دوك البينوارات المهنقلين، عرفتي دوك البينوارات اللي كيكونوا غلاضين كتباني فيهم قد قداش. هانتوما peignoir cute خلاتها من بنتي، هانتوما خواتاتي يعني زويون. هانتوما من اليديدات كيفاش داير زويون صافي. الحزام ديالو وهاد الشبكة اللي عنده هنا، عنده في العنق، عنده دايزه من هنايا. هادشي اللي كاين هنايا كاين هنايا، ما قدرتش نوقف صافي. والحزام ديالو راه والطول سبحان الله العظيم، اول مرة يعجبني شي peignoir جاني في الطول ما جاش طويل، ما جانيش طويل. عرفتي كنكره شي حاجة تجي هكا طويلة، جا زوين. وبيجامات طوال، انا من العشاق ديال البيجامات طوال. والله يا خواتاتي جاني واعر بصح. هانتوما البيجامات طوالين مستورين، شوفوا هانتوما، شوفوا اليديدات، شفتوا عندهم هاد الشبيكات هادو هنايا فنين، كيجيو واسعين. وماشي نقول لكم شتي المبره ديالهم، هانتوما راه المبره ديالهم راه محفره فيها واحد الطرزه، بلاتي نوريها لكم من هنا. هانتوما شفتوا المبره ديالهم كيفاش دايرة، هانتوما ما عمرني حسيت عجبتني بيجامه قد اللي عجبوني هادو، اقسم بالله العلي العظيم. الا واحد اللبسه فيهم واحد، هذه حتى هي double XL، هذه ضروري غنقيسها معكم. هانتوما هادو طويلة وسخيخنه ورطيطبه وزوينه. هانتوما خديت جوج من هذه الصراحة بالله، غير هما ماشي بحال في الشكل مختلفين. انا غادي نقيسهم معكم. شوفوا عاود هذه شحال زوينة. هانتوما هذه خديتها في هذا اللون. هانتوما خواتاتي غتجيني زوينة هذه. هانتوما هانتوما خواتاتي هذه كيفاش دايرة، عندها واحد الشبيكه زوينة حتى هي ال double XL، هي بانت هي ال double XL اللي كنلبس انا. عندها هانتوما الكميمات كيفاش دايرين، بيجامه مستورة تلبسيها هكا في دارك ما عندكش فيها. انا غادي نقيسها معكم وغادي تشوفوا كيفاش كتجي. عندي بزاف اللي بالسروال، ولكن هادو كنلبسهم كنرتاح في هادو في التصوير. هادوك اللي بالسروال واخا عندي زعما هكا طواف ما كان. هادي خلاص المنال، هادي خديتها المنال. هانتوما شوفوا هانتوما عرفتي فنين فنين. عرفتي داك النهارات هذيك جات راه قدي ماما راه خصيتي شي حاجة. هادي ال شفتوها، ها هي هادي ال اخواتاتي. هانتوما الثوب ديالها زوين مع هي بيضة تبارك الله غتجيها فنه. هانتوما حتى بنتي بحالي ما كتبغيش شي حاجة اللي تكون هادي حتى هي زوينة. داكشي الدونتيل اللي عندها في الرجلين اللي عندها في اليدين. هانتوما زوينة هكا غير تجي من المدرسة هكا تلبسها ان شاء الله. بغيت غير تجيها غير تقيسها وتجيها وغادي الساعة نزيد ناخذ ليها. هذاك المرة خديت ليها هذيك ولكن جاتها كبيرة. المهم غادي نقيس معكم هذه وغادي نرجع لكم. البنات هذا ال peignoir هانتوما كيفاش كيجي، عرفتي في الصاله الشكل كلشي هو هذاك. ما كنحملش ال peignoir اللي كيجيو اليدين قدام قداش وكيجي من هنا من جهة الباط مجموع، ولا كيبان لك غير كديري هكا كيبان من هنايا. كتعجبني شي حاجة اللي تجي. يعني انا راه مع الكرش، بالنسبة للبنات اللي ما عندهمش الكرش راه غادي يجي زوين اكثر واكثر. وهذا الشيء ماشي نقولوا تاخذوا غير المراة اللي حامله بحالي ولا مقبله على الولادة بحالي ولا العروسة، ولا كوني عروسه في دارك، لبسي في دارك، تمتعي في دارك، مولاها ربي. الموت كاينه، الانسان يلبس ويتمتع. راه غنعيشوا مرة واحدة في الدنيا، مرة واحدة. الانسان اللي عنده باش يتبرع واللي ما عندوش الله يسهل عليه ويجيب ليه رزق ان شاء الله يا رب العالمين، لا يحرم شي وحده. وبالنسبة للارسال راه كدير الارسال لجميع مدن المغرب. والله البنات السلعة كتوصل للحماق، سلعتها فنه لا يحرك فيها شي عظم. انا اول مرة نحس بشي حاجة عجبتني. المهم هذا ال peignoir وغنرجع ان شاء الله باذن الله البيجامه. وهانتوما خواتاتي بالنسبة للبيجامه، حتى البيجامه الصراحة والله اللبسه ديالها مريحه. ها نتوما الكميمات ديالها من هنايا كيفاش كيجيو. المبره ديالها ها نتوما راه كتبان مزوقه، يعني فيها واحد الزواقه. ها نتوما الخواتات عندها صديفات من هنا تصلح هكا للرضاعه. والبنات اللي ما كيعجبهمش بحال هاد ال style راه تقدروا تفرحوا بهم مامتكم. انا غير هذيك البيجامه اللي خديت الوالدة ديالي والله القسم الا شبعتني دعاوي ديال الرضا، حمقات. تخيلوا معايا عندها بزاف البيجامات، وكنت ديتها ليا خديت ليها شي 7 في دقه واحدة، صبناتها كيما نشفت رجعتها عليها، قالت لي زوينة ورطبه وملسه، عرفتي مريحه في اللباس ديالها. هذه راه جاتني يعني خديتها شوية كبيرة، داك النهار قلت الاكرام لبستيها مزيره جاتك هذاك ال style هكا كيتلبس، هي راه الاستيك كتيري، فهمتي الخواتات. وانا درت لكم خاطركم وانا خديت هذه صافي، ما تكونوا ليا غير على خاطركم. وحتى الانسان اللي بغى ينصح بواحد الطريقة زوينة عنده اجر كبير عند الله. اما باش تعايريني ونعايرك ما كاينلاش دي ذنوبي ولا ندي ذنوبك. المهم نقيس معكم البيجامه الاخرى ونرجع لكم صافي. وبالنسبة لهاد الشيبيه ها نتوما تبارك الله ما شاء الله، شوفوا بغيت نقرب لكم باش تشوفوا حتى هذه راه الثوب ديالها رطيطب. ها نتوما عندها هاد الدونتيل هذا من هنا ولا هاد الشبيكه عندها حتى من هنايا من الصدر، شفتوا. بالنسبة للبنات ولا الاخوات هكا اللي مقبلين على الولادة تصلح لكم للرضاعه. من هنايا جات مجموعة واسعة، شفتوا. انا دابا بالكرش وما بيناتنيش بلي راني زعما هكا حامل. ها نتوما شوفوا كيفاش كتجي في اللبسه ديالها زوينة. هذا هذه ان شاء الله باذن الله يا ربي تفكوا حيلي وحيل كل وحده ان شاء الله. تلبسيها ديري عليها peignoir مع هذيك اللي بالسروال زوينة. ها نتوما شفتوا سخيخنه ومجموعة، كتجي لبسه انيقه ومستوره. ها نتوما راه يعني الطول طويلة. ها نتوما شوفوا البنات، يعني تبارك الله ما شاء الله لبسه من داك الرفيع. كما قلت لكم راه كدير الارسال لجميع مدن المغرب. دخلوا ان شاء الله عندها الانستغرام، غادي نحط لكم الانستغرام ديالها في اول تعليق، وغادي نحط لكم ونحط لكم الرقم ديالها اللي هو هذا اللي على الشاشة. قبلوا على التصوير الرقم ديالها اللي هو هذا اللي على الشاشة، وغادي تصيفط لكم. التعامل ديالها زوين. البنات اللي عيطوا لي قالوا لي لا اكرام راه ما كتجاوبش معنا، كان عندها واحد الضغط، كان عندها واحد الضغط كبير. داكشي علاش ماشي راه ما حتى واحد ما كره يبيع مني وجبد، راه اي واحد كيبيع الا وكيتمنى انه يبيع السلعة ديالو، ولكن راه الجهد لا جهد الله. راه الا وقفوا عليك يعني الناس بزاف، كل واحد خاصك تعطيه حقه، حتى اللي ما وصلتوش النوبة يصبر، راه غادي تجاوبكم ان شاء الله باذن الله. ودخلوا الانستغرام ديما كتحط الجديد. شتي الانستغرام البنات نبغيكم تيليشارجيوه. بالنسبة اللي ما عندوش هو بحال الشكل ديال الواتساب، غير كتشوفوا شي، غير كتحط شي سلعه كيحطوها الناس في ستوريات، كتدخلي كتشوفي، وحتى الاثمنه اللي دايرة اثمنه مناسبة، اثمنه زوينة. هادشي اللي كاين. وقولوا لي كيفاش جاوني. هانتوما هادي راه جات زوينة من هنايا، شفتوا وسهلين. يعني من هنا ترضي ولدك ولا بنتك وتبقاي مقبطه بلا ما تهزي البيجامه حتى الفوق، ولا تكوني بحال دابا هكا ديري عليها غا عباية من الفوق، تكوني خارجه ولا مشيتي تدي ولدك ولا بنتك الجلبه ولا مشيتي مضيفه، يعني ديري عباية من الفوق كتكون محلولة، وهذه غادي ترضعيهم تردي مسائلك ما شافك حد. فهمتي البنات؟ كتبقى ديك السر ماشي بحال شحال هذه كتبقى تطلع ولا كتبقى تقطعي البيجامه من هنا وتوسعي فيها عاد باش كترضعي. قبلوا عليا السفل ما بقاش. غنقول لكم السلام عليكم، خليت لكم راحة الله، الله يلاقينا في ساعة الخير بنات الخير. سلام.